انت. قد تبدو هذه المشاهد لمختلف أنواع الدجاج التي يقوم صاحبها بعرضها لزبائنه، قد تبدو بالأمر العادي، لكن ربما الشيء غير طبيعي هو عندما تكتشف أن سعر الدجاجة الواحدة يتراوح بين 28 و 42 مليون سنتيم. كل فيها كل شيء اسود، حوالي 42 مليون سنتيم. فيها انواع الادوية كثيره. البيض تاعو اسود، الله اعلم. كما طلعنا عليه على الانترنت لقينا البيض تاعو يداوي الروماتيز كي يكونوا صغار. 6 ملايين البيضة تاعهم، 1400، من 700 حتى 1400. Normal، فرينه تاع الحب، يعيشوا bien، يتاكلموا. كاين اللحم كلش كحل، وكاين اللحم فيها نوعين. هذه اللحم تاعها تجي بيضاء والعظمة تاعها تجي كحلة. أسعار وإن كانت خيالية فهي بالنسبة لصاحبها عادية بالنظر إلى أهمية هذا النوع النادر من الدجاج، خاصة ذات اللون الأسود الذي يساعد في العلاج من بعض الأمراض المستعصية. واعر بزاف، خافوا منه. الدجاج يدير 500 الف. ها هو ناقص باش تلقى la taille ديك الدو ناقصه. كاين الصغار وهكذا، بصح ناقصه la taille تاعو، كبير هذا عليه. تبقى أسعار هذا النوع من الدجاج، حتى وإن كان نادرا واستهلاكه مفيد لصحة المواطن، عنوان دهشة واستغراب هذا الأخير. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.